عليكم يا رب وعلى كل الموجودين، يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وسلام. إيه طبعا زي ما قلت لكم انا برضه بركز على المبتدئين. النهارده هشرح لكم حاجة جديدة. قبل ما اشرح فيها اقول لكم حاجة عشان يعني كبداية ليها. طبعا مثلا واحد عنده مجموعة عصافير وراح بقى حب يشتري طفرات. حب يشتري مثلا يشتري طفرات ويشتغل عليها. الطفرات والاسترالي العادي كلهم مع بعض في اوضه واحده. الالوانات كلها شبه بعض. مثلا لو حب يشتري طفره مرتبطه بالجنس ويشتغل عليها الحاجات اللي هي العاليه، يعني مثلا شوشه وكرك او فلل عين حمراء. وطبعا الفلل العين الحمراء النتايه لما تجوزها الذكر فما بتاخدش منها عين حمراء، تاخد منها ذكور عاديه. الذكور العاديه دي بتبقى شبه الذكور التانية. فمثلا ممكن يطلع لك عندك ذكر سبليت عين حمراء يكون شوشه وكرك، وانت عندك ذكور تانية كتير شوشه وكرك. فحابب انك تحط مثلا الزغاليل، ما عندكش غير قفص واحد وعايز تحط المجاميع كلها مع بعض، وخايف تلخبط في نفس الوقت ما بين الذكر العادي والذكر السبليت. طبعا دي حاجه غلط انك مثلا تلخبط ما بينهم، لان طبعا الواحد بيبقى دافع فلوس في العصافير فعايز يحافظ عليهم، وعايز في نفس الوقت ان مثلا بعد تعب وجهد ده يبيع العصفور بمبلغ كويس، العصفور اللي هو سبليت، ويبقى طبعا قبل ما يبيعه ويبقى يتاكد انه سبليت فعلا. فطبعا الموضوع اللي ياكد كده حاجه اسمها الدبل. في دبل تجاريه اللي هي مثلا الناس اللي بتربي فلل مستويات كبيره دي بتستخدموها. الدبل دي طبعا يعني مش محتاج، ما هيش فكرة، يعني انت هتروح تشتريها. تروح عند الراجل مثلا بتعمل كمية دبل، بيطلب اسمك والرقم التليفون، بيحطها على الدبلة. فدي دبلة تجارية للناس اللي هي بتربي من زمان وكده وعندها مستويات كبيرة. نيجي بقى للمبتدئين اللي انا بركز معاهم في الفيديو، ازاي وانت بتشتغل وعايز تنتج طفرات والوان، وفي نفس الوقت عايز تعرف مثلا تبص الزغلول ده في المجموعه عندك في قلب الزغاليل، اول ما تشوفه تقول الزغلول ده ايه، ابن كذا وابوه كذا والالوان كذا، يعني تعرف على طول. فانا هقول لكم طريقه سهله. طبعا هنحتاج حاجه اسمها دبابيس الورق. دبابيس الورق دي في اي مكتبه هتلاقيها، اللي هي الدبابيس اللي هي دبابيس الضغط دي اللي هي بتتلبس في الورق. تمام. في منها هتجيب اللي هي الالوان المشكله، الاخضر والاصفر، جميع الالوان هتلاقيها كتيره. تمام، ازرق ابيض اخضر، يعني الوان كتيره. هتعمل ايه؟ اول حاجه مثلا ايه، هكلمكم عن جوز وانتوا تطبقوه على الجوز التانية، بس كل جوز يبقى ليه لون واحد، كل جوز في الاوضه يبقى ليه لون واحد. طبعا هكلمكم على اعتبار ان في جوز واحد او جوزين عشان يبقى تعرف تستخدم الموضوع الدبل ده. واحد عنده جوزين هيعمل ايه؟ اول حاجه هيروح هياخد 2 من دول، مثلا لونين مختلفين سلام كده. تمام. في جوزين، واحده مثلا بيضه او واحده خضراء، اي لونين مختلفين، تروح عند سلك القفص من تحت وتلبسها فيها بحيث تدخلها من هنا، بحيث يبقى متعلق فيها كعلامه عامله زي الميداليه كده. والقفص التاني نفس ده، يبقى كل واحد فيه واحده سليمه من دي كمان. هتروح بقى على الزغاليل تعمل لهم الدبل. يعني مثلا انت عملت ايه، نيجي مثلا نتكلم عن قفص واحد، وطبعا هتطبقه على نفس القفص التاني. قفص انت ركبت فيه دبله بيضه زي دي علقت عليها على القفص، هتعمل ايه؟ هتجيب من دي كميات، هتجيب من دي ابيض، يبقى مثلا الابيض ده خلاص خاص بالقفص ده. طبعا احنا ركبنا الدبله علقناها خلاص اتعلقت. هتعمل ايه بقى في الزغاليل؟ هتجيب دبل زي دي برضو بيضه صغيره، هتفردها خالص كده، خليها عامله زي القلم. تمام. مش مشكله تبقى مظبوطه قوي، لانها يعني ايه، ممكن تظبط يعني تشدها اكتر بالبنستين، بس انا عشان بوريكم طريقه شرح يعني بسيطه. هتجيب بقى ايه، طبعا كلنا عارفين المفكات الصغيره دي او مسمار صلب 10 سم. تمام. هتجيب دي كده وتلفها عليها كهيئه سوسته، تقعد تلف عليها لحد ما تبقى عامله شبه السوسته. تمام، بقت شبه السوسته فيها حلقات كتير. هتعمل ايه بقى؟ هتجيب في حاجه اسمها في كماشه صغيره، طبعا دي مش هتقص، في حاجه زيها تانية بتبقى صغيره، او اي بنسه رفيعه تقص. تمام.
طبعا لما تخلص الحلقة هتلاقي فيه طبعا في جزء زيادة كده مش هيرضى يلف معاك لأنه صغير اهو. الجزء اللي واقف ده صغير مش هيرضى يلف معاك دايرة تانية. والناحية التانية برضه هتلاقي جزء. أول حاجة هتعملها هتيجي عند بداية الحرف الزيادة اللي هو مش لافف معاك دايرة، تقوم قصه. تمام. لما تقصه هتلاقي كده، هتلاقي بقى دواير خلاص ما عادش فيه زيادة. تمام. يعني الفرق ما بين دي والناحية التانية ان انا قصيت الزيادة. فطبعا ايه بقى كله عبارة عن حلقات. هتيجي ايه بداية الجزء اللي انت قصيته تيجي عند نهايته، يعني مثلا تقف عند الحرف كده وتقص تحت الحرف اللي طالع، بحيث لما تقص يطلع دايرة معاك. بس مش دايرة تكون مقفولة وفي سنة من تحت اللي انت هتقص منها زيادة، لا، دايرة تكون بالظبط عاملة زي حرف السي لما ضغطته على بعض بحيث يبقى ملامس بعض. يعني يبقى كده ما تضغطش عليه بحيث الجزء زيادة يجي من تحت، ما تقصش زيادة من تحت. لما تقص يبقى دايرة بالظبط ويا دوبك الحرفين الطرفين لامسين بعض خالص. تمام. طبعا لما تقص هيبقى عامل كده، مش عارف هيبان ولا لا، هيبقى عامل كده عبارة عن دايرة ومفتوحة الطرفين، والطرفين مش لامسين بعض اوي. تمام. هنجيب بقى بنسة زي دي. هتعمل ايه؟ هتدخل الحلقة جوه البنسة كده، دخلتها جوه البنسة، هتفتح البنسة اهو، ده عيبه بقى مش عاجبه. هتدخل الحلقة تدخلها جوه الكماشة وتفتح الكماشة سنة بسيطة، يعني سنة بسيطة بحيث تفتح يعني تعدي منها رجل العصفور. طبعا هنفتح اهو لحد ما اتفتحت بقت السمك بتاعها يدخل منها رجل العصفور مستريح. لحظة بقى اجيب العصفور من تحت. طبعا مش مستغربين من العصفور لانه طماع، يعني كل مرة هو اللي عايز يطلع في الفيديو. طبعا هتمسك بقى مش شرط تدبله الرجل اليمين او الشمال، ما فيش مشاكل، يعني على حسب اللي عندك. الدبلة طبعا هتمسكها كده، هتيجي بقى مكان الفتحة اللي فتحتها تدخلها كده بسهولة، هتلاقيها دخلت في الرجل بتاعت العصفور من فوق في الساق بتاعته اللي هو الجزء ده. تمام. طبعا لما دخلتها لو سبتها كده يعني دخلتها وسبتها هتلاقيها وقعت منه تاني. هتعمل ايه بقى؟ ممكن بقى ايه بالطريقه البدائيه اقوم عاملها ببقي واقفل الدايره، اقفلها شويه على بعض بحيث تبقى شبه الدايره المقفوله وفي سنه، يعني ايه احنا قلنا الاول تبقوا متلامسين. هتلاقي بقى ايه تحاول تزود سنه، يعني تضغط عليها لحد ما تلاقي ايه تخلي سنه دخلت فوق سنه، حاجه بسيطه. ماشي تمام. وتلاحظ بقى العصفور، تلاحظ العصفور بقى الدبله عليه كويسه وشكلها جميل. طبعا انا هعملها بس بالطريقه البدائيه، فلحظه بقى الطريقه البدائيه طعمها مر. خلاص انا عملت الدبله اهو، الدبله بقت شيك، شكلها شيك في العصفوره وخلينا صايع بقى، يعني لو طلع لاهله النهارده ما هيكرشوا من البيت. فالدبله اهي عملتها وضيقتها على قد العصفور وهي سايبه عليه خالص، بتطلع وتنزل ومش هتضايقه في حاجه. تمام. نسيبه بقى يعيش مع نفسه لحد ما يخلص. طبعا الدبل دي زي ما قلت هتقدروا تعرفوا على طول العصفور وتعرفوا اهله وتعرفوا تميزوه. وبرضو يعني ايه تبقى مجهز لما تقعد بقى تنزل من عند العصافير، تجهز بقى حلقات بحيث ما يعني ايه ما تبقاش طالع وتقعد تتعب نفسك انك تضيع وقت فوق او كده. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه عشان انا بصراحه والله يعني النت عندي بطيء، لو سريع مش هشتكي، بس انا النت عندي بطيء والجروبات عندي كتير، واكتر الجروبات كمان لما بعت لهم الفيديو يقولوا لي ايه استنى لحد ما حد يوافق. فاكتر الجروبات اللي هي فيها اعداد كبيره عايزه افيد فيها الناس يقول لي استنى لما اوافق. طب هتوافق امتى؟ يعني انا نشرت حوالي 10 فيديوهات ولسه برضو بيقول لك لما اوافق. تعالى قابلني، يلا تصبحوا على خير.